السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى كاملين تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال إن شاء الله. في هذا الفيديو غادي نشرح ال structure ولا ال schéma ديال ال projet اللي خدمنا كيفاش دايرة. فاش كنت انا يلاه كنتعلم Spring كنت تالف، ما كتعرفش شنو هما بزاف ديال الحوايج. كنت لدرجة انني ما كنفرقش ما بين شنو هي entité، شنو هي repository، شنو هو service، شنو كيدير فيهم، شنو الكود اللي كيدير فيهم، علاش كاين repository. هاد les questions هادو كاملين ربما يكون عندكم نتوما. داكشي علاش قررت انني ندير هاد la vidéo باش نشرح ونسهل هادشي للناس اللي يلاه بادين. عندي واحد ال schéma هنا غادي نشوفوها. كيف ما كتعرفوا اللي عندنا ال front end وال back end. ال front end كيصيفط واحد ال requête لل back end، وال back end كيدير ال traitement ديالو، سواء مثلا شي data بغاها من ال base de données كيجبدها ليه، بغى يخبي شي حاجة في ال base de données كيخبيها ليه، وكيعطيه ال réponse. الا تخبات راه الا في حاله مثلا بغى يخبي شي حاجة، فاش كتخبى كيقول لي صافي راه تخبات. بغى مثلا يجيب معلومات على شي واحد، على شي حاجه، مثلا في ال cas ديالنا حنا عندنا étudiant، يعني مثلا عندنا هاد ال client هذا بغى المعلومات على واحد l'étudiant، donc كيصيفط لي requête كيقول لك عافاك راه بغيت المعلومات على هاد l'étudiant هذا، ال ID ديالو. انت كتمشي لل base de données كتجيب داك l'étudiant وكتعطيه ال réponse اللي هي المعلومات على هذاك l'étudiant بالضبط ولا داك student. في حالة ما بغى يخبي شي étudiant كيصيفط لك واحد ال requête، واحد ال request، كيقول لك عافاك هاك خبي لي هاد l'étudiant هذا، ها les informations ديالو، le nom، prénom، l'âge، الى اخره. انت كتمشي كتخبيه في ال base de données وكتعطيه ال réponse، كتقول ليه اودي هاد l'étudiant راه تخبى. في حالة ما مثلا كان شي مشكل، شي champ ناقص، شي ID déjà كاين، شي primary key déjà كاين، كتقول لي راه هاد ال primary key déjà كاين. فاش كنصيفطو شي requête لل backend، soit get، soit put، soit delete او لا post، فال controller هو اللي كيستقبل ديك ال requête وكيعيط على ال service المناسب لديك ال requête. مثلا الا بغينا نجيبو شي étudiant واحد l'ID، فال controller غادي يجي لهاد البلاصة هادي وغادي يعيط على هاد ال service هذا. هذا هو الدور ديال ال controller. عامة ما كيكونش فيه ال logique، يعني ما كيديرش فيه، ما غاديش تلقى فيه شي if ولا شي else ولا شي switch ولا كيعيط على شي méthode اخرى. غالبا كيعيط على service. ندوزو دابا ال service اللي كيتسمى بال business logic. اي logique عندك في ال projet كيكون في هذا ال layer هذا اللي هو ال service، كيكون في هاد ال package هذا اللي سميتو service. هنا فين كدير ال logique ديالك. هاد ال service هذا كيف ما شرحنا في الفيديو اللي فات هو اللي كيدير la logique. ناخذ شي مثال بسيط. بما اننا درنا exemple صغير فما عندناش بزاف ديال la logique. في هاد la méthode delete student by ID، normalement كون ما بغيناش نديرو la logique غادي نعيطو على ال repository point delete by ID وغادي نمسحوه. ما زدنا شوية ديال la logique، كنفيريفيو بعدا هذاك l'étudiant واش كاين ولا لا، باش الا ما كانش نعطي واحد exception. في حاله ما كان فكنديرو ليه delete. هذا business logic، واخا ماشي شي business اللي كبير، mais تقدر تزيد ال business ديالك من بعد على حسب ال projet فاش غادي يكبر. donc هذه هي الخدمة ديال ال service. كتبقى لينا DAO layer ولا data access layer. في هاد ال cas اللي هي ال repository. ال repository déjà تكلفات بال JPA وقادت les méthodes كاملين اللي غادي نحتاجو. الا درنا contrôle ودخلنا لهاد JPA repository، فكيف ما شرحنا في la vidéo اللي فات، هاد les méthodes déjà prédéfinies، find all، save and flush، save، الى اخره. وهذا ال repository كيف ما شرحنا في la vidéo اللي فات هي اللي كتدوي مع la base de données. يعني انت فاش كدير find by ID، repository كيمشي لل base de données وكيعطيها هذاك ال ID وكيجيب داك l'étudiant وكيرجع. فاش كيرجع لك داك l'étudiant كيرجع ال data access وكيعاود يرجع لل service وكيرجع لل controller وكيرجع comme réponse لل client اللي خدام بهاد l'API هذا ولا اللي خدام بهاد ال projet. علاش كاين اللي غادي يقول لك علاش ما يرجعش نيشان من ال data access، يرجع نيشان لل client بلا ما يدوز من هاد les étapes هادو؟ يرجع نيشان لل client. بعض المرات كتبغي دير شي validation على ال data اللي كتجيك من la base de données. يعني مثلا جبتي واحد ال data، درتي مثلا find all، جبتي liste ديال les étudiants، فاش غادي ترجع لل repository وغادي تطلع تاني ال service، غادي تبغي تقدر دير شي validation، بحال مثلا تصيفط غير بال partie بال partie، يعني تصيفط ب100%. المهم على حساب ال projet غادي دير واحد ال logique هنايا، وغادي ترجع ثاني لل contrôleur لان هذا هو خدمته. فاش كتجي ال requête كيصيفطها وكيعطيك ال réponse. هذا هو la vidéo، نتمنى يكون داكشي واضح، واللي عنده شي سؤال يخليه ليا في les commentaires.